نتعاون مع الجيش كل ما نجي عليهم ونتقاط عليهم تاني نساعدهم يرجعوننا ما يقبلون بيها ما يقبلون بيها بس نظل معهم صامدون مع الجيش وما ندشرهم ونظل معهم الى الموت الى الموت حرام كل هالشيء جوع ولا عطش ما نستغلي عنهم ما نستغلي معهم كل ما تقلت كل ما تقلت يرجعونا حتى الموت حتى الموت صامدين مع الجيش والله يخلي الجيش واحنا الجيش احنا بشار الاسد واحنا من نساء هرابش نقاتل مع الجيش واحنا والجيش يد وحده ولن نستسلم رغم الجوع ورغم العطش ما استسلمنا وصامدون سنظل صامدون الى الابد بالروح بالدم نفديك يا بشار نفديك يا بشار بالروح بالدم نفديك يا بشار